السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ودرس جديد على قناتكم قناة ليكونوميست ماروكان. كما قلنا في هذا الحصة ان شاء الله غادي تكون هي ليكزيرسيس الثاني بالنسبه للشابيتر الرابع اللي هو قلنا لا ديترميناسيون دي كو اي دي ريزولتا. مي ان شاء الله في هذا ليكزيرسيس هذا غادي نشوفوا داكشي اللي قرينا تقريبا د لا كونطابيليتي اناليتيك ديك اكسبلوطاسيون من الشابيتر الاول حتى لهذا الشابيتر هذا. دونك هذا غيكون واحد ليكزيرسيس اللي هو جلوبال جامع فيه كلشي من لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت ديال لا كونطابيليتي اناليتيك حتى لا ديترميناسيون ديال الريزولتا حتى الطابلو دو كونكوردونس ما بين الريزولتا كونطابل جينيرال دو كونطابيليتي جينيرال و ريزولتا دو لا كونطابيليتي اناليتيك. دونك ليكزيرسيس ديالنا هو هذا، نبداو على بركه الله. دونك هنا عندنا لونتربريز فضالي فابريك ان برودوي اكس، دونك كيديروا لا برودكسيون ديال واحد البرودوي اكس ابارتير من واحد لا ماتير بروميير اللي هي ام. دونك عندنا دي رونسينيومون هنا بالنسبه لو موا د نوفمبر اللي هما هادو. عندنا لي شارج هنا بار ناتور لي اوتر كو لي زاشا اي لي مان دوفر. كما قلنا لي زاشا و لي مان دوفر هادو كيتحسبوا دي شارج ديريكت. دونك دو لا كونطابيليتي هنا لي شارج بار ناتور قلت لك اوتر هادشي هذا من غير هادشي هذا ديال لا كونطابيليتي جينيرال اللي هي 150 الف درهم، فيها 2000 درهم ديال لامورتيسمون ديال الفري بريليمينار. وعندنا عاوتاني لا ريميراسيون تيوريك ديال الكابيتال اللي كيوصل مليون ديال الدرهم بشحال 12% في العام. دونك هذه هي لا ريميراسيون تيوريك ديال الكابيتال 12% في العام. دونك شنو عندنا عاوتاني اخر؟ عندنا طابلو دو ريبارتيسيون ديال هاد لي شارج انديريكت. طابلو دو ريبارتيسيون اللي هو هذا كما كتشوفوا كما قرينا من قبل. عندنا لي سيكسيون اوكسيليير وعندنا لي سيكسيون برينسيبال. عندنا دو سيكسيون اوكسيليير اللي هي لادمينستراسيون لونتروتيان و 3 سيكسيون برينسيبال اللي هي لا بروفيزيونمون برودكسيون ديستريبيسيون. عندنا هنا التوتال ديال لا ريبارتيسيون بريمير، هنا ما عندناش التوتال وما عندناش المونطون ديال لادمينستراسيون، و هادو لي كلي دو ريبارتيسيون بالنسبه للادمينستراسيون وبالنسبه لونتروتيان اون بورسونتاج. ومن طبيعه الحال هنا التوتال ديال لا ريبارتيسيون سكوندير، ومن بعد كنجيو نديتيرمينيو لو كو دونيتي دوفر ابارتير من لو نومبر ديال لونيتي دوفر. وهنا راه هي معروفه عندنا لونيتي دوفر كما هي. عندنا 1 كيلوغرام دو ام اش تي بالنسبه لابروفيزيونمون، عندنا اونيتي برودويت بالنسبه لابرودكسيون، عندنا 100 درهم دو فونت بالنسبه لا ديستريبيسيون. غير هنا واحد المعلومه هنا تيقول لك بور لا ديتيرميناسيون ديال الكو دونيتي دوفر اللي هو لو هذا اروندي لو كالكول او درهم لو بلو بروش، يعني ملي غتجيك فيرغول فاصله شي حاجه كنزيدو كنكملو الدرهم القريب. دونك هذه غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد. دونك هنا عاوتاني شنو عندنا كوم انفورماسيون سوبليمونتير بالنسبه لهذا الشهر نوفمبر. عندنا ستوك هنا في لو بروميي نوفمبر، يعني بحال قلتي ستوك انيسيال بالنسبه للام هو هذا 6000 كيلو ب 20 درهم الكيلو، وبالنسبه للبرودوي اكس عندنا 1250 درهم 1250 ارتيكل ب 73 درهم فاصله 60 لونيتي. بالنسبه لي زاشا ديال لو موا اللي هي عندنا 4000 كيلو من ام ب 22 درهم. عندنا لا كونسوماسيون ديال ام اللي هي 8000 كيلو اللي غتدخل في لا برودكسيون ديال داك البرودوي اكس. وعندنا لا مان دوفر اللي كلفتنا باش درنا لا برودكسيون هي 4589 درهم الساعه. وبالنسبه لا برودكسيون ديال اكس في هذا لو موا هذا كانت 4000 ارتيكل. بالنسبه لي فونت ديال هذا لو موا هذا بعنا من هاد 4000 اللي درنا لا برودكسيون بعنا 2500 ارتيكل ب 100 درهم الارتيكل ولا لونيتي. بالنسبه للستوك انيسيال ولا الستوك في الفان دو موا اللي هو لو 30 نوفمبر بالنسبه للام عندنا 1950 درهم كيلو، وبالنسبه للبرودوي اكس بقات لنا 2800 ارتيكل. دونك هنا لي سورتي سون قالك ايفاليي سولون لا ميثود ديال كوموين يونيتير بونديري اون فان دو بيريود. دونك هذه هي لا ميثود دو فالوريزاسيون ديال ستوك اللي هي لو كوموين يونيتير بونديري مي ديال فان دو بيريود ماشي ابري شاك اونطري. دونك لو طرافاي ديالنا ديال ليكزيرسيس هو هذا. نكالكوليو لي شارج انديريكت، نكومبليتيو الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال الشارج انديريكت، نكالكوليو لو كو داشا ديال ام ونصوبو سي بي ديالها اللي هو الكونت انفونتير بيرمانون. عاوتاني نكالكوليو لو كود دو برودكسيون ونصوبو ليه سي بي ديالو، ونكالكوليو لو كود روفيان ديال اكس ديال البرودوي اكس، ونكالكوليو ريزولتا اناليتيك، ونديرو لا كونكوردونس دي ريزولتا، ونديرو واحد طابلو دو ريزولتا سامبليفي باش نشوفو لي برودوي و لي شارج واش كاين البرينسيپ ديال لا بارتي دوبل ولا لا. دونك ندوزو لا كوريكسيون. بالنسبه لا كيسيون الاولى هي نكالكوليو لي شارج انديريكت ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. حنا كنعرفوا لا فورميل باش نكالكوليو لي شارج ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. شنو هي لي شارج لا كونطابيليتي جينيرال موان لي شارج نون انكوربورابل بليس لي شارج سوبليتيف. هادي شفناها في الاول. دونك شنو عندنا حنا هنايا؟ عندنا لي شارج ديال لا كونطابيليتي جينيرال قلنا هي 150000، ولكن قلنا فيها واحد 2000 درهم ديال لامورتيسمون، هذيك كتعتبر لي شارج نون انكوربورابل. و بارمي لي شارج سوبليتيف عندنا هذاك لامورتيسمون تيوريك ديال
لامورتيسمون تيوريك ديال الكابيتال اللي قلنا ديال 12% في العام. دونك هي هذه. دونك كنكالكوليو هذه لا رينيميراسيون تيوريك هي 10000 و 150000 ناقص 2000 زائد 10000 كتساوي 158000. دونك هذه هي لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لا كيسيون الثانيه نديرو لا ريبارتيسيون لي شارج انديريكت. كما قلنا باش نديتيرمينيو لي شارج انديريكت خصنا نديتيرمينيو هنايا بويسكو حنا دابا حددنا التوتال ديال لي شارج لا كونطابيليتي اناليتيك ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. دابا خصنا نديتيرمينيو التوتال ديال لي شارج ديال لا سيكسيون ادمينستراسيون. دونك حنا كنشدو التوتال كما قلنا ديال الشارج انديريكت ونحيدو منهم لي زوتر سيكسيون اللي هما لونتروتيان لا بروفيزيونمون لا برودكسيون ديستريبيسيون باش نلقاو لا سيكسيون ادمينستراسيون. عاد باش من بعد نديرو داك لا ريبارتيسيون ريسيبروك ما بين لي سيكسيون اوكسيليير اللي هي لادمينستراسيون لونتروتيان وكنعوضو وحده في الاخرى باش كنلقاو هادشي راه حنا شفناه من بعد من قبل. هداكشي باش كندوز عليه دغيا بالزربه كما شفنا هنا كنعوضو شي في شي ما بين لادمينستراسيون لونتروتيان باش كنلقاو في الاخر ا كتساوي 75000 و او كتساوي 30000. عنده علاش؟ حيت عندهم لا ريبارتيسيون ريسيبروك كما كتشوفوا هنا. هي درنا ناقص 75 وهنا درنا ناقص 30%. باش داك الساعه غادي نشدو لادمينستراسيون اللي هي ولات 75000 وغادي نقسموها على لي زوتر سيكسيون كتعطي كما قلنا لهنايا كتعطي 10% لونتروتيان والشيء الاخر ها هما عاوتاني 10% لا بروفيزيونمون وهي غاديه. بالنسبه للونتروتيان عاوتاني كذلك هي 30 ناقص 30% ناقص 30000 كتعطي لادمينستراسيون 20% وما كتعطي والو لا بروفيزيونمون كتعطي هنايا 70% وهنا كتعطي 20% للديستريبيسيون. دونك كنديرو التوتال دو ريبارتيسيون سكوندير اللي هو هذا كيبقى ما كيتغيرش. بالنسبه لي سيكسيون اوكسيليير ولاو كيساويو زيرو. حنا شفنا هادشي في لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. لا بروفيزيونمون 32000 البرودكسيون هذا هو ولا المونطون ديالها الجديد وهذه كذلك. بالنسبه للونيتي دوفر هنا 1 كيلوغرام دو ماتير اشتي شحال درنا حنا ديال لاشات ديال الام درنا 4000 كيلو. دونك هذه هي هذا هو النومبر دو يونيتي دوفر. بالنسبه للونيتي برودوي شحال درنا ديال لا برودكسيون درنا 4000 يونيتي في لو موا هذا في لو موا هذا. دونك عندنا 4000 يونيتي. بالنسبه لهنا 100 درهم دو فونت حنا شحال كان عندنا لو فونت ديال المو 2500 يونيتي ولا 2500 ارتيكل بشحال ب 100 درهم. دونك لو نومبر دو يونيتي دوفر هو 2500. دونك دابا لو كو دو يونيتي دوفر شنو غيساوي؟ هو التوتال ديال لي شارج ديال لا سيكسيون مقسوم على لو نومبر دو يونيتي دوفر كتعطينا لو كو دو يونيتي دوفر. هنا 98500 مقسومه على 4000 ما كتعطيش 25 كتعطي 24 فاصله 6 وشي حاجه فاصله 625. دونك حنا كنارونديوها ل 25. هذاك الشيء باش هنا كنلقاو الفري ريزيدويال اللي هو هذا 1500 درهم. دونك هنا هذه مقسومه 27500 مقسومه على 1500 كتعطينا 11. دونك هذه هي الفري 2500 درهم هي اللي هضرنا عليها هي الفري ريزيدويال هي 98500 ناقص 4025 اللي كتساوي ناقص 1500. دونك هادو كيتسموا لي شارج لا سيكسيون وهادو لي شارج امبوتي. يعني هنا لي شارج لا سيكسيون قل من لي شارج امبوتي اللي هنا هو 100000 درهم. ندوزو لا كيسيون اللي هي نكالكوليو لو كو داشا. لو كو داشا كما قلنا فاش كنكالكوليو كنديرو نحطو لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج ديريكت عندنا البري داشا اللي هي 4000 كيلو اللي شرينا بشحال شريناها ب 20 ب 22 درهم الكيلو ها هي. وكناخذوا لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون ابروفيزيونمون اللي هي بطبيعه الحال بالنسبه ل 4000 كيلو بشحال كانت ب 8 دراهم. هذا هو لو كو داش هذا هو لو كو دونيتي دوفر اللي لقينا ديال لا سيكسيون ابروفيزيونمون اللي هو 8 دراهم. دونك كنمالتيبليو داك 4000 في 8 هي 32000 كنجمعوا التوتال وكنقسموه على لا كونتيتي اشتي اللي هي 4000 درهم كيعطينا لو كو داشا اللي هو 30 درهم. دونك نصوبوا السي بي ديالو. السي بي ديالو كنحطوا ستوك انيسيال شحال كانت عندنا في ام في ستوك انيسيال كانت عندنا 6000. دونك 6000 هي اللي كانت عندنا في ستوك انيسيال ب 20 درهم الكيلو. لي زونطري هي هاد 4000 درهم ب 30 درهم الكيلو. دونك خصنا نجيو نديتيرمينيو هنا لو كو يونيتير موين بونديري اللي هو هذا 24000 اللي هما لي فالور ديال ستوك انيسيال بلس لي زونطري مقسوم على لي كونتيتي ديال ستوك انيسيال بلس لونطري اللي هي هنا 10000. دونك شحال 24 درهم. دونك حنا لي سورتي ديالنا بشحال غيخرجوا؟ غادي يخرجوا بهذا 24 درهم. دونك لي سورتي حنايا ديالنا شحال ديال لي سورتي اللي دخلت في لا برودكسيون ديال اكس شحال خرجت 8000 كيلو هي اللي تكونسومات هي لا كونسوماسيون ديال هاد لو موا هذا. دونك هي 8000 كيلو بشحال غتخرج ب 24
دونك شحال لقينا في ستوك فينال؟ ستوك فينال شحال عندنا؟ ستوك فينال عندنا 1950. دونك هذا هو لو ستوك فينال ديال في لو 30 نوفمبر بالنسبه لام هو 1950 كيلو. دونك شحال بقى لنا؟ شنو بقى خاصنا؟ دونك هنا ستوك ريال قل من ستوك تيوريك. دونك هنا عندنا واحد المالي ديال 50 كيلو. دونك بشحال؟ ب 1200 درهم. دونك عندنا مالي هنايا، وهنا بطبيعه الحال 240000 لان البرانسيب ديال لا بارتي دوبل. دابا ندوزو لا كيسيون نيميرو 4 باش نديتيرمينيو لو كو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون كما قلنا ديما فاش كنبغيو نديتيرمينيو لو كو كيخصنا نشدو لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج ديريكت ديال لا برودكسيون هي لو كو داشا ديال لا ماتير كونسومي اللي هي 8000 كيلو بشحال ب 24 درهم، ولا مان دوفر باش درنا لا برودكسيون اللي هي شحال من ساعه 4500 ساعه بشحال ب 8 درهم للساعه. دونك هادو لي شارج ديريكت. لي شارج انديريكت غنشدو لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون برودكسيون. لا سيكسيون برودكسيون شنو شحال عندنا؟ عندنا 4000 ارتيكل هي اللي دارت ليها لا سميتو لا برودكسيون. لا برودكسيون دارت ل 4000. دونك بشحال خصنا ديال لي شارج؟ شحال كل ارتيكل بالنسبه لهاد لي شارج انديريكت؟ عندنا 25 درهم. 25 درهم لكل ارتيكل برودوي في سميتو في لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون برودكسيون. دونك هي 100000. دونك كنجمعوا التوتال ديال هاد لي شارج هادو اللي هو 328000 مقسوم على 4000 ارتيكل اللي هي دارت لا برودكسيون بشحال تقام علينا لو كو دو برودكسيون؟ 82 درهم لكل ارتيكل برودويت. دونك السي بي ديالها كنشدو ستوك انيسيال. شحال كانت عندنا ستوك انيسيال في اكس؟ كانت عندنا 1250 ارتيكل ب 73 درهم فاصله 6. ولي زونطري شحال درنا لا برودكسيون؟ درنا 4000 ارتيكل اللي درنا لا برودكسيون بشحال؟ 82 درهم اللي هو لو كو دو برودكسيون. دونك في التالي كنجمعوا التوتال ديال هاد لي مونطون ديال ستوك انيسيال بلس لي زونطري اللي هي 420000 مقسومه على لا كونتيتي ديال ستوك انيسيال بلس لي زونطري اللي هي 5250. دونك بشحال لو كو موين يونيتير بونديري هو 80 درهم لارتيكل. بالنسبه لي سورتي ديالنا، لي سورتي هما لي فونت شحال؟ كانت 2500 ارتيكل اللي تبعت بشحال غتخرج بطبيعه الحال بهذا لوكو هذا يونيتير بونديري اللي هو 80 درهم. ستوك فينال ريال شحال لقينا؟ شحال بقات لنا ريالمون؟ 2800 ارتيكل. 2800 ارتيكل نورمالمون اللي بقات لنا في ستوك فينال ديال هذا البرودوي اكس. دونك هنايا شنو عندنا واحد البوني. دونك شنو كنستنتجو هنايا؟ دونك عندنا نورمالمون شحال خصها تكون عندنا؟ 2500. وهنا دونك بحال عندنا هنا ستوك ريال اكثر من ستوك تيوريك. دونك هنايا عندنا واحد البوني ديال 50. دونك هنايا كما كتشوفوا البرانسيب ديال لابارتي دوبل هو هذا بطبيعه الحال. الكريدي خصو يكون كيساوي دي بي. دونك ندوزو لا كيسيون نيميرو 5 اللي هي نكالكوليو لو كو دو غوفيان. لو كو دو غوفيان هو هذا. دونك شنو هو لو كو دو غوفيان؟ هو لي شارج ديريكت يعني لو كو دو برودكسيون بلس لي شارج انديريكت ديال لا سيكسيون ديستريبيسيون. دونك هي هذه. دونك 2500 درهم اللي دار ليها الفونت. خصنا نشوفوا بشحال باش تقامت اون توتال بكل ارتيكل بشحال باش تقام. دونك تقاموا هنايا ب 91 درهم لكل ارتيكل غادي نبيعوه. كل ارتيكل بعناه دونك راه تقام علينا ب 91 درهم. دابا الريزلت شنو هي ديما البري دو فونت موان لو كو دو غوفيان. البري دو فونت حنا بعنا 2500 ارتيكل بشحال ب 100 درهم للارتيكل، وحنا شحال باش تقام علينا ب 91 درهم. دونك ربحنا 9 دراهم في كل ارتيكل وحنا بعنا 2500. دونك 2500 في 9 دونك الريزلت ديالنا هي 22500 اللي ربحنا في هاد 2500 ارتيكل. دونك ندوزو لا كيسيون نيميرو 8 اللي هي لا كونكوردونس. لا كونكوردونس كما قلنا ديما كنديرو هاد الطابلو هذا، كنديرو ريزلت هاد الكونطابيلتي اناليتيك كنحطوها هي هذه اللي لقينا 22500. لي شارج سيفليتيف كنزيدوها اللي لقيناها هي 10000 هي لا رينيميراسيون تيوريك ديال الكابيتال اللي 10000. لي شارج نو انكوربورابل قال ديال لامورتيسمون اللي داخله في 150000 ديال لا كونطابيلتي لي شارج لا كونطابيلتي جينيرال اللي هي 2000. المالي اللي لقينا اللي هو 1200. البوني كنحطوه في البلوس اللي هو لقيناه 4000 وكنديرو داك لي فري ريزيديوال اللي لقينا بالنسبه لا سيكسيون برودكسيون اللي هي 1500. دونك وكنجيو كنحطو
الريزولتا د كونط كنشدو كنزيدو هادشي كنزيدوه نقصو على الريزولتا اناليتيك باش نلقاو الريزولتا د لا كونطابيلتي جينيرال اللي هي 34800. دونك ها هو البرانسيپ د لا بارتي دوبل. غادي نمشيو نتيقنوا من هاد 34800 واش ايفيكتيفمون هي ولا ماشي هي. دونك هي باش كنمشيو هاد الطابلو هذا رقم 9 اللي هي الفيريفيكاسيون. كنشدو الطابلو بحال شكل سي بي سي، يعني كنشدو لي شارج وكنشدو لي برودوي. دونك كنديرو لاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور، يعني لي زاشا مول فارياسيون دو ستوك اللي هي ستوك انيسيالمون ستوك فينال، لي شارج دو بيرسونيل ولي زوتر شارج ديكسبلوطاسيون اللي هما 150000 كما شفنا في لي دوني. 150000 هي لا كونطابيلتي جينيرال خارجين منها هادو. دونك التوتال ديال لي شارج هي 347000. بالنسبه لي فونت ديال لو موا هي 250000. فارياسيون دو ستوك ديال هذا البرودوي هذا هي 132000. دونك التوتال هو 382000. الا زدنا عليه الريزولتا د لا كونطابيلتي جينيرال اللي لقينا من قبل اللي هي 34800، دونك كتعطينا التوتال اللي هو 382000. دونك الفيريفيكاسيون هي هذيك. دونك هذاك الشيء كيف ما هو. دونك هذاك الشيء صحيح. دونك حتى لهنا سالين الوقت كيزحمنا بزاف، حنا كنحاولوا نسرعوا باش ما يكونش الفيديو طويل. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم. في الحصه المقبله ان شاء الله غادي نشوفوا لي برودوي ريزيدويال. دونك شكرا والسلام عليكم.